هو اي كتله في الثدي معناها وجود ورم سرطاني؟ معاكم دكتوره ساره زيتون، استشاري جراحات اورام الثدي التجميليه. طبعا وجود كتله في الثدي عرض مهم جدا وهو اهم عرض من اعراض السرطان، وبالتالي اي حد اللي عنده اي كتله لازم يتوجه لدكتور جراحه ثدي متخصص عشان نبتدي نعمل الفحوصات ونقدر نفرق اذا كان ده ورم حميد ولا ورم خبيث. بس انا في الفيديو ده عايزه اكلمكم عن حاجه اسمها الكيس الشمعي او الكيس الشحمي، وده حاجه اسمها سبيشس سيست، وده بيبقى كيس عرقي بيتكون حوالين الشعرايه اللي موجوده في اي حته في الجلد بتاعنا، وساعات صدفه بيبقى في الجلد بتاع الثدي. وتيجي حالات كتير قوي في العياده تقول ان عندي كتله في الثدي، ولما افحصها بلاقي ان ده كيس عرقي بيبقى في الجلد سطحي جدا، وبيبقى فيه خرم اسود او نقطه اسود في نص الكتله بالظبط. هي دي المخرج اللي لما الكيس ده بيجمع الدهون اللي جواه بيبتدي يخرجها منه، او لو الحاله داست عليه شويه بيبتدي يخرج الدهون ديت، وبتبقى ريحتها كريهه جدا.